صديق ايوه عبي 10. اوكي. دخل جوا ها، ما في كب برا ها. ابشر ابشر كله كله جوا. ما في كوب يا شيخ، ما في خوف، ما في خوف. يلا تلعب فل 40 ريال. ليش 40 ريال؟ اول 10 ريال فل يا اخي. ما في عشان انا الحين بدي فلوس زياده. شغل الموت ها؟ ما عندي الا 10. كم فل 91 يا 70. الله لعبه. قال بنزين وقال هيا بينا يا يزرب. انتظروني انني قادم. صديق عبي فول ها؟ صديق كيف 6000 فلافل؟ اول كان في 4.5 فل. والله حرام الدنيا تتغير يا صديق. انت ما في احساس صديق. صديق انا ما في مصر. شبت بضلوعي نارحة يما الحب يما محبوب. والله ما عاد في بزاري يا صديق. أو معليش. يما الحب يما محبوبي جو ضلوعه حاجة وما ضمه شبت بضلوعي نارحة يما الحب يما محبوبي جو ضلوعه حاجة. Feeling used, but I'm still missing you, and I can't see the end of this. Just wanna feel your kiss. سنفور وينك يا اخي؟ من اليوم انا مقطوع عند الباب. شايك يا علو انزل من تحت. يا ولد سيارتك وين؟ سيارة مين يا مخلوق؟ البنزين دحين غالي، بشركة بتأخرنا على العيال. أحمر فل يا أبو ديك. الله علي والله لو نزل شوي. نعم. اعطينا مما اعطاك الله. ما في إلا 100. عندي صف. 20 لك، امسك. 80 لي. ما شاء الله، على كيفك تتحكم في فلوسي. احمد ربك الاسعار ارتفعت. هذه سوقه. تعال ابو الشباب. ها كيف شحات مركب تقيل؟ شحات كيوت. والله 80 ريال بنزين. محمد ما في الا 20 ريال بس. ورانا فراد ورا. واحد يا ابويا كسرت السيارة. ابويا مو كذا، اهدى. ما في فلوسات سعودي؟ كيف؟ اموت شوف. احلى مكة يرون بنور الله. وتشوف النور ها؟ محمد 5 ريال. على 5 وش تسوي؟ امسك. طلع 10 يا اخوي. 15 يا وحش. 15.